أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين.
الله. أحسن الجزاء. سبحان الله. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين. الله أكبر. الله. سبحان الله. إن الأبرار لفي نعيم وإن الله. سبحان الله. سبحان الله. سبحان الله. سبحان الله. يصلونها يوم الدين.
وإن يصلونها يوم الدين وما هم عنها بسم الله الرحمن الرحيم والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق بسم الله فلينظر الإنسان مما خلق خلق من ماء دافق
خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب. بسم الله الرحمن الرحيم. لا فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر.
فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين.